عسلامة الناس الكل، معكم ياسين من الانبوكسينج تاعي. اليوم باش نعمل انبوكسينج وريفيو اخر تليفون من شركة هواوي في تونس واللي هو نوفا 3 اي. دونك قبل ما نتعداو للانبوكس تاع التليفون نتاعنا، حبيت نقول لكم ان هواوي عملت جيست سبيسيال بالنسبة للناس اللي عملت بري كوموند التليفون هذا اللي هو نوفا 3 اي. يلا نعمل الانبوكسينج نتاعو. دونك نتعداو للانبوكسينج نتاع الباكين نتاعنا، الجيفت نتاعنا من شركة هواوي. دونك نلقاو الهيدفون كاليتي نجمو نقولو باهية، والريم نتاعنا هو تيرموس. دونك نتعداو لأهم حاجة واللي هي الانبوكسينج نتاع التليفون نتاعنا. نلقاو التليفون نتاعنا، نرجعو من بعد بعد توك ترومبون اللي فضلت تحط لي الدوسي نتاعك، تنجم تحط زادا كيف الكارت ميموار. نلقاو بوشيت سيليكون من شركة هواوي انكلو في الباكي، اونتي شوك. دونك ماكش باش تخسر حتى شي كي تاخد التليفون. وبالطبيعة شارجور مي مالوريزمون موش فاش شارجينغ، والكابل ميكرو يو اس بي، واخر حاجة ليكوتور. دونك نتعداو للتليفون نتاعنا كيما نلاحظوا هوني مكتوب هواوي نوفا 3 اي 4 اي اي كاميرا، معناتها 4 كاميرات انتيليجون، 6.3 فول ديسبلاي، 4 جيجا رام و 128 جيجا ستوكاج مع البروسيسور الجديد الكيري 710. دونك نحيو اللصقة نتاعنا، نحيو تيرينيا كيف. دونك هوني كوتي ديزاين هواوي ابدات، تليفون مزيان برشا بارابور السوم نتاعو، الكاليتي نتاع الصنع كيف طايره. التليفون هوني مصنوع من الخلف من الفيغ اللي يعطي ريفلي مزيان برشا، والكولور هوني في البلاك كيف عجبني على الاخر. دونك هوني لي دو كاميرا نتاعنا مع النوتيفيكاسيون ليد هوني كيف. من الخلف نلقاو لومبلاسمون تاع لونتران ديجيتال مع دو كاميرا هوني كتيبة هواوي هوني كاتبين كيف ديول لانز. على جناب نلقاو الباور اون اوف، فوليوم باتن، اللوطه بالكل نلقاو السبيكر، نلقاو الهيدفون جاك، ونلقاو مالوريزمون موش تيب سي ميكرو يو اس بي، وكيف هوني وين تحط لي دو سيم نتاعك. دونك لي ديمونسيون تاع التليفون نتاعنا 157.6 في 75.2 في 7.6 ملم، الوزن نتاعو 169 جرام، يعتبر تليفون خفيف. والاكران يمثل 82.2 بارابور فاس القدمية نتاع التليفون. والتليفون هذا متوفر في البلاك والبيرل وايت والايريس بيربل. دونك نتعداو تو نحكيو على الاكران نتاعنا. L'écran qualité IPS LCD 16 millions de couleurs 6.3 inch مع بعض جديدة 18.5 dBm avec une résolution 1080 في 2340 بكسل 409 ppi par inch، واللي هو يعتبر إكران محترم بالنسبة للسوم نتاعو. الإكران قدم لك كاليتي مزيانة برشا، وهواوي معروفة في ال IPS تعطيك دي كولور طايرين بارابور لوتر مارك. هنا نلقاو النوتش اللي مزينة التليفون، يشبه ياسر الايفون اكس، مي في لي جو النوتش مش تظهر لك. باش تفهموني اكثر، التليفون هذا بخلاف الكاليتي دي بي اس، الكاليتي ديكرون تاعو مزيانه. اللي عجبني فيه الديزاين نتاع الاكران، كيما نلاحظوا هوني البازلز ياسر قليل، يشبه ياسر الون بلس 6. كيما نلاحظوا هوني كيف نقارن فيه سامسونج جالكسي اس 9 بلس، هوني 6.2 انش، هوني 6.3 انش. نتعداو نحكيو على دو كاميرا برينسيبال نتاع نوفا 3 اي، واحدة بدقة 16 ميجا بكسل اف 2.2، والاخرى بدقة 2 ميجا بكسل جوست باش تعمل لك البورتري مود. كيما هوني البورتري مود اللي كيما في الايفون اكس فيه مود اكلاراج، مود كلاسيك اكسيتيرا. ما ننساوش كيف التليفون هذا يصور لك دي فيديو بدقة فول اتش دي 30 ايماج بار سكوند. فما بليزيور اوتر اوبسيون كيما مود برو، مود رالونتي، مود بانوراما، مود اتش دي ار، مود فلتر اكسيتيرا. وما ننساوش الاي اي انتيليجون، معناتها الانتيليجنس ارتيفيسيال اللي في الكاميرا. شنو معناتها؟ معناتها كي يدخل لك التصويره يحاول ينتت ويحاول يوضح لي كولور اللي في التصور باش ديريكت تحطها سور فيسبوك او انستغرام من غير ما تعملها حتى فيلتر. بالنسبه للتصوير في الليل، قد ما الضوء يكون خافت قد ما التصوير يكون فيه برشا نويز، اما قد ما يكون الضوء موجود ومتوفر قد ما تكون التصويره مزيانه وتخرج احلى. نتعداو للكاميرا سيلفي واللي هي بدقه 24 ميجا بكسل، والكاميرا الثانيه 2 ميجا بكسل كيف باش تعمل لك البورتري مود مع خاصيه الاتش دي ار برو. شنو معناتها الاتش دي ار برو؟ الاتش دي ار برو يحاول يوضح لك
الاريال بلان تاعك وكي ديزاكتيفي الاتش دي ار برو الاريال بلان يولي فيه برشا ضوء وجيست كان انت اللي تكون ظاهر. وكيف كيف هي قادره باش تصور لك دي فيديو فول اتش دي افيك 30 ايماج بار سكوند. فما خاصيه مزيانه برشا وعجبتني واللي هي 3 دي كيو موجي اللي موجوده في الايفون اكس وفي برشا تليفونات اخرى كيما الاس 9 والاس 9 بلس باش تعرف تاخذ دي فيديو افيك فوتر فيزاج اي فوتر غريماس وتبعثهم لاصحابك. الكاميرا سيلفي المود ستوديو كيف متوفر. نبداو نحكيو عن البيرفورمانس نتاع التليفون نتاعنا. التليفون هذا يجي مع الاندرويد 8 اوريو مع واجهه EMUI 8.2 تاع هواوي واللي هي اخر وحده اللي هي ديجا مازالت ما هبطتش في البي 20 برو افيك ان بروسيسور كيرين 710 اوكتا كور 4x2.2 جيجا هرتز اي 4x1.7 جيجا هرتز اي كارت جرافيك مايلي جي 51 ام بي 4 توربو اللي فضلت تخلي لي جو تاعك ستابل وميزانين برشا كي تلعب. وتنجم تحط ميكرو اس دي توصل حتى 256 جيجا افيك ستوكاج 128 جيجا اي 4 جيجا رام. نجم نقولوا التليفون هذا قريب ياسر بالميد 10 برو في البرفورمانس اقوى من البي 20 لايت ويعطيك افضل تجربه استعمال من ناحيه لي جو 3 دي ولي زابليكاسيون رزان كيما الفوتوشوب. تنجم تلعب اقوى لي جو سور اندرويد كيما بابجي اكسيتيرا من غير ما تلاقي لك ولا حتى يسخن في الزون دو بري نتاعو. بريسك ما عندوش كونكورونس من ناحيه البرفورمانس رغم ان الواجهه نتاع هواوي تعتبر رزينه شويه. افيك باتري 3340 ام اتش اللي فضلها تكمل لك نهارك بالمرتاح. وبالنسبه للتجربه نتاعي عجبتني الباتري نتاعو. نبداو نحكيو الخصائص تاع التليفون بتاعنا اللي ابرزها ديفرياج بار ريكونيسونس فاسيال. التليفون اللي يحاول يتعرف على الوجه نتاعك باش من بعد تحل بالوجه نتاعك اي سي في. دونك تو جيست حطو يتعرف على الوجه نتاعك اي ابخي يتحلك ليكون هذي بعد جيست تجلسي التليفون كيما في الايفون اكس بالضبط. الخاصيه الثانيه كيف هي لومبرانت ديجيتال المعروفه نوفي لومبرانت ديجيتال جيست نحطو الصباع نتاعنا هوني. ومعروفه هواوي في اللومبرانت ديجيتال نتاعها ما تغلطش بالكل وسريعه كيما اللي حداش نحط لومبرانت نتاعي ويتحط. وبرشا خصائص اخرى تلقاهم موجودين في السيستم كيما النافيغيشن بار نجمو نتحكمو فيها كيما نحيوها كيما نبدلو البلايص نتاعهم اكسيتيرا. كيف لومبرانت تنجم تستعملها ك تنزل النوتيفيكاسيون وتطلع نوتيفيكاسيون ولا بين تتحول بين التصور نتاعك جوست كيما هكا باستخدام اللومبرانت تحول بين التصور. وبرشا حاجات اخرى كان تحبوا نعمل لكم فيديو كامل على الاندرويد ولا بلوتو على الEMUI 8.2 اللي موجود في التليفون هذا. دونك هكا نكون وصلنا لاخر الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم. جيست حبيت نقول لكم ان التليفون هذا حبيت يكون دو تيب سي USB-C وحبيت يكون فيه فاست شارجينغ بويسكو انه خير من البي 20 لايت والبي 20 لايت خاصيه فاست شارجينغ والUSB-C فيه. اما ان جينيرال التليفون يستحق 999 دينار. ما تنساوش تعملوا لنا سبسكرايب ولايك على الفيديو وكان عجبكم علاش لا تعملوا بارتاج. وتو ما قعدت كان نقول لكم على التليفون هذا باش نخليه ب 999 دينار ومع الكادو هذا نحط لكم اللين في الديسكريبسيون اللوطه. يا بيانتو.